ادري كم كيلو هاي؟ لا ما تخوفهم. ايه هو شو تروح عليك؟ تصير منا ضلعي. ايه لنا صدق والله. لا لزمت الذيل بعد. ايه عاش شايف تلتف عليك سلم لي. بعد روح بيها البيت، تعال هنا. لا خلوه تعطيها الصاحب. خليها يمك، يمك تعال خليها يمك. انت شو وقت ما تريد تشبع والله. لا انت شو وقت تشبع منها. تشبع على خير ان شاء الله. طبعا نتعرف بالاخ حتى منو حرف اي استاذ كابتن وسام مؤسس فريق Reptile IQ. باوع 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 شلون؟ لا هاي مثل الطفل مني صار سوار رولكس بيدك. ثبت على يدك. تحياتنا لك كابتن. تشرف بيك كابتن. مروض مالت اللو بس لان الماء هاي الحيوانات هاي صديقة البيئة غير سامة. ها؟ غير سامة، ثعابين عاصرة. خليها مرة ثانية. مو لا اسمح لي مو سامة بس. نعم. ما تلدغ؟ لا النوع الثاني ذاك السام اللي يلدغ. لو انت شايل سنونها ممكن لا ما نشيل سنونها ابدا. توحيف تنفس عادي. يلا دحت لها ديسكات. ذاك انت وين ما تفترين انا افتر وياك. انا الشفيط. شوف بابا بابا افترت على يدي بابا. عادي تتمسك بيك مثل الطفل لما نشيل. اذا هذا لو كانت تعصرك تحس بعصرتها كلها. انا ما اريد عصره، اريد عصرين.